السلام عليكم اخواني اخواتي. بها الطاجين درنا prank لكمال كوزان في البحر. بقاو معنا باش تفرجوا تشبعوا غير ضحك. عرفتي الخوت؟ الزوجة. عرفتي دابا 3 الليل وهاد الناس حاطين لي الطاجين والله ما كيحشموا، ولكن جاب الله انا معشي. علاش؟ لي تقول لي كاين طاجين مزيان خايب، ما رجوله ما والله ما رجوله، طاجين خايب. ما رجوله ما والو. والله ما رجوله بالله. رجوله ما والو. والله ما رجوله. عطينا صاحبي. تلقى طاجين خاوي وتقول لي جا طاجين اوع. صافي سالينا. تعشيتي؟ انا عارف نعشي دابا. والجوج الليل هادي وما غنكونش معشي. صافي ماك مصطفى على دابا، علاش كعيتي؟ لا طاجينه، لا طاجينه، لا طاجينه، لا طاجينه. راه حشومه. من هنا بدات القصه. كنا مريحين، ما علينا ما بينا، نضنا درنا طويجين في الدار مع هاد الاخوان. وبالمناسبة السيد هو اللي طيب لنا الطاجين، خويا فؤاد. بلاتي الطاجين كي جاكم الدراري؟ ناضي. طاحت عندنا الفكرة اننا نهزوه ونديوه البحر، وبالمناسبة طاجين طلع واعر من الاخ يونس. حنا دابا شادين الطريق، وفي هاد اللحظات كمال ما كانش في الوجود لاننا حنا ما كناش دايرين كمال في ال plan. ولكن من وصلت للبحر قلت اجي نعيط لكمال ونقول ليه اجي تضرب معنا هاد الطويجين، وحنا عارفينه بنين من الريحة ديالو كيبان كيشهي. قلت اجي نعيط لصديقي كمال باش يحضر معنا. كيف ما كتشوفوا حنا غاديين في البحر وناشطين وضاحكين، تقدينا كل شيء وشادين الطريق، واللي كيدوز من حدانا وكيشوف الطاجين كيوقف وكيضحك معنا، وكل شيء عاجبو الحال وكل شيء عجباتو الفكرة ديال الطاجين في البحر. وكيف ما كتشوفوا كل شيء كيضحك معنا هنايا. خويا يونس هو اللي طيبنا الطاجين هذا. شكرا خويا يونس، طلع الطاجين ناضي. ايوا كيف ما كتشوفوا حنا شادين طريق البحر. وقفوا لك سموا ريحه الطاجين صافي. وفي هاد اللحظات طاحت لي الفكرة ديال انني نعيط لكمال ونقول لي اجي، وطاحت لي الفكرة ديال انني ناكلو الطاجين ويجي ويلقانا كملنا ونشوفوا ردة الفعل ديالو. المهم كملوا معنا الفيديو فيه من ال mood ديال الضحك. سمعوا واحد المويه، حنا في واد اخشوش. سميت هاد الواد هذا يونس حدا سيدي عبد الرحمن غيضرب احسن طاجين في العالم. تحياتي خويا يونس. الله يحفظك. عبد الرحمن مشس. عبد الرحمن مشى. شي واحد الواد. هكا هو. حنا جالسين قدام الصخر في سيدي عبد الرحمن، كنتفاجئوا بان شي ناس اللي هي كيحفروا كيف ما كتشوف هازين البالون كيحفروا على سيدي عبد الرحمن. ما عرفناش واش الناس ديال الاشغال ولا صحاب الكنز، والله ما عرفنا شنو. المهم هما كيف ما كيبانوا راه كيبانوا واحد شوية ديال الباله وجالسين كيحفروا تما والترابات ودايرين هذاك الضو مع 2 الليل. كيف ما كتشوفوا حتى جلسنا وحنا نبدلوا الرأي ديالنا، قلنا اجي نمشيو شي بلاصة فيها الضو شوية. وحنا في الطريق ويقول لنا يونس اجي نريحو في الصخر. قلت ليه مرة ماشي مشكل، اللي حبيتي يا خويا يونس مرحبا، انت ضيف عندنا وتشرط اخويا مع راساتك واللي بغيتي نديروه معاك. كيف ما كتشوفوا هنايا فؤاد جا عند يونس وقال لي ارى داك الطاجين انا نهزو ليك، وكان غادي يطيحو اخويا، كان يضرب لينا كلشي في الزيرو. كيف ما كتشوفوا رجلو طاحت ليه في واحد الحفرة، ربي يحفظنا وحفظ لينا حتى الطويجين. وكيف ما كتشوفوا كندورو هنا وهنا وهنا، غنلقاو واحد البلاصة وغنجلسوا فيها. كيف ما كتشوفوا الاخوان هاد الجلسة هادي ما صدقاتش لينا، كلو شافرين الطاجين. يونس مالك يا يونس؟ انت صاحبي عواد ما كنتيش حاط. يونس غتولي. يونس ما قدرش يجلس. شو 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 شنو نديرو الدراري؟ شو الناس نبدلو زوينين الرأي في جالسين؟ ديالنا. انت دور لهم الناس زوينين في جالسين. الناس فين جالسين؟ كنشربوا حنا طاجين. حنا جايبين للصخر. ما فكرة ما والو هاد الدراري، واخا كنت معاكم فيها ولكن طيح في الماء. انت صور لهم. وهذا طاح في الماء، طاح في الماء كان وما يهرس لنا الطاجين. مالنا على هاد الشيء. وفي هاد اللحظات نضنا من هذيك البلاصة ومشينا نشدو كراسة بحالنا بحال الناس. في واحد اللحظة صونيت الكامل، قلت لي حنا راه بدلنا البلاصة ديالنا، اجي عندنا راه حنا في الباب الفلان فلاني، جي مرحبا بك، جي تاكل معنا الطاجين. والحمد لله بعدا لقينا طابله. ها هو يونس غيمسحها، يلاه كان جالس على الصخر، دابا كيمسح في الكرسي، ما فهمنا والو اخويا. خويا فؤاد فكرة كانت غلطه ولكن صححناها. فين تحط المناضلة؟ المناضلة تحطات ما تحطاتش ماشي. الدراري كولو قبل ما يجي كوزان، الدراري راه درنا مع كوزان يجي عندنا، ولكن الطاجين برد، واصلا كوزان كياكل بزاف وما عندنا ما نديرو ليه. كوزان تسناو كوزان الدراري، تسنى كوزان. تسناو الدراري كوزان، تسناو صاحبي كوزان، حط هذه ليه. تسنى كوزان الدراري، تسنى. هو كوزان جاي، شد شد. عيط على كوزان. خويا يونس. صح. طاجين جا ناضي اخويا. آه. قلبوا اخويا، قلب. شوف شوف شوف، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. وهنا زربنا على الطاجين دغيا قبل ما يجي كمال. كما كتشوفوا الطاجين ما بقى فيه والو، واصلا الطاجين ما قدناش، ومع البحر كيوكل ما نعاودش مكرهناش شي واحد اخر. كاين dommage، طاجين سالا. وكيف ما غيبان لكم با يونس باقي فيه الجوع، غيكملها بالخبز والمناضه، وكمال غيجي يقولك ما تسنيتونيش، ما كيحشمش هذا. من هذا المنبر كيقول الناس لا مشيتش عندكم وقلت لكم عطوني الخبز ما تقولش لي نزيدوك. راه ماشي شبع، ماشي ما شبعش، راه غير كيعجبو المناضه مع الخبز. صافي. وانت كي جاتك هاد الطويجين؟ ناضي؟ ايوا مزيان. Game over. ايوا بصحة. دابا تقابل ليا مع الصخر وعيش الحياة. وفي هاد اللحظة كمال جا وعينو غير على الطاجين، كيف ما كتشوفوا فرحان. وفي هاد اللحظة هادي غيتلاح وغيبغي يشوف الطاجين كيف داير، وغيتفاجأ انه خاوي، وغتشوفوا ردة الفعل ديالو فاش غيشوفو خاوي. تفرجوا معنا. وهنا فاش شاف الطاجين خاوي ولا كيدوي بواحد اللغة الله ما عرفناش شينويه ولا ما عرفت شنو. لا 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 الدراري، انا بغيت نضحك معاه، انا نعطيكم الفيديو لي الحقيقي الطاجين ديالو. وكامل والله ما كيحشموا، ولكن جاب الله انا معشي. علاش دابا ما عرفتي تخيلوا معايا العراضه الكذابه. علاش دابا كيعيش؟ علاش؟ تخيل معايا اشرف معيط لي قال لي غنجيب طاجين، من يجي الطاجين لقيتو طاجين، طاجينه ماشي طاجين. والمشكلة كون كان واخا يكون عامر ربعه الناس وشي قد الطاجين باش تعرف هاد السيد. وبارك غتهرس الطاجين ما كعيشي. وما كان باقي ما دويناش. وعباد الله واشرف عمرو دارها زوينة، ها هو مشى هاد السي فؤاد عمرك الشي اشرف دارها زوينة، عمرو دارها زوينة. وانت تشوف دابا عرض بقى لك عليا. والماس، بقى لك والماس. قال لك طاجين شوف بقى لك والماس والماس. والله ما قدروا يشربوه، واقيلا هما بارد هادي راه هما والله ما والماس. عمركم شو والماس ما كتكشكش والله انت كداب. ولكن نقول لكم واحد الكلمة، انت معشي. لا انا قلت لهم راه كما كولوا راه كما معشي. فرخوش كوزان ضرب الشاورما يلا في سيدي عبد الرحمن. وهنا في هاد اللحظة كمال ما بغاش يسكت، بقى غير داوي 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 داوي، وحنا غير كنضحكو حداه. فؤاد معرق حداه وغير كيشوف فيه، يونس معرقه وكيشوف في الصخر ومرة كيشوف فيه، وصدمو كمال عمرو ما شافو فيه هاد الحالة هادي. حنا بغينا غير نضحكو معاه، ولكن السي كمال تقلق كيف ما كتشوفو كيتعرى علينا، قالك زعما راه شبعان وراه ما خاصوش طاجين وما عرفت شنو. المهم حنا ضحكنا معاك اخويا كمال وسمح لينا. دابا علاش كعيشي دابا؟ دابا اسمع لي، اسمع لي. دابا انا فؤاد قال لي فيا الجوع. ما تدخلنيش انا، ما تدخلنيش اخويا. اشريف الله ما بقاش يهديك. كنتسنى في كمال، الكذابيه. ما بقاش كنتسنى في كمال. اييه. ما بقاش بادين. بادي في الطاجين. فين بادين؟ الله هو اللي كان هازو صاحبي، ما كندير؟ كتلقى عليه. الطاجين طاح شوية في الصخر، انا حالتي كتكرفصيت. دابا صافي، دابا المهم ما علينا. انا عارفك كنت كتاكل. كنتسناك انا ويونس. انا عارفو معشي، واش غيتسنى حتى الجوج باش يتعشى كامل كنعرفو انا. هذا قال لي كيخسر راه على ماشي راسو. كمال ما ولاش غيجيش. معيط لي قلت لي اجي انا تاكل جاي طاجين؟ نشوف ليه ما غيجيش؟ خويا انا. ما تشوفنيش. وهنا كمال مازال باقي كيهضر وباقي كيهضر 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 بيناتنا، ما تسرطاتش ليه. انا وليت كنفكر انني نوض ناخذ لي شي طاجين من عند دوك الدراري اللي كاينين في البحر، ولكن المشكل هي 3 الليل وما بقى والو، وكمال والو، بقى داوي داوي داوي. راه الفيديو طويل، راه ما بغيتش نخليكم تصنتوا لهادشي كامل لانه غير داوي هو كيلوح في الهضرة، وبيناتنا طلع ليه الدم ديال بصح. وهادشي كامل درتو لك اخويا كمال. انا الدراري راه ما شغلهم في والو، حنا غير كنضحكوا معاك وانت راك عارفني انا كنضحك معاك. والوقت الحزه راه كتلقى هذيك. وخويا كمال مسامحة، المسامحة. انا حاولت انني نزرب الفيديو بزاف باش ما يجيش طويل، وهادشي اللي كاين اخويا كمال، اسمح لينا. هاني هاني. الغا شوف انا راه اصدقاء ولكن راه ماشي صحابي. لا صافي سخفتي. ما ناكلش من الطاجين. عيط لي راه طاجين. العيب والعار. عيط لي خويا كمال. كنا قال لك كمال انا جينا ضربنا لكن واحد الطاجين جي شوفنا bonne affaire. سي فؤاد. تعيط لي وتقول لي كاين طاجين نجي نلقاه خاوي. ما رجوله ما والله ما رجوله، طاجين خاوي. ما رجوله ما والو. والله ما رجوله بالله. رجوله ما والو. والله ما رجوله. طاجين اصاحبي. تلقى طاجين خاوي وتقول لي جي طاجين اول. 3 وقاحه وصلنا لها. جاي دار. وهنا في هاد اللحظة كمال عيا من الهضرة ويطلع بحالته، مشى كاعي، ما نعاودش لكم. ها هو غادي وكيهز في يدو. واسمح لينا اخويا كمال، ما وقفش نعاودوها، اسمح لينا اخويا. وهنا غنساليو الفيديو ديالنا في هاد المناظر الجميلة ديال كمال طالع في هاد الدروج هذا وكيهز في يدو وباقي كيهضر. وكمال الله يعاونكم الاخوان، تبارك الله عليكم، نتمنى الفيديو يعجبكم.